السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتكلم على كيفية تحويل تصريح الإقامة من العمل الموسمي إلى العمل الغير موسمي، وكذلك تحويل تصريح الإقامة الخاص بالدراسة أو التدريب أو التدريب المهني إلى تصريح الإقامة خاص بالعمل. كما نعلم أن التحويل ديالها يكون دائما عن طريق ديكريتو فلوسي لكي يعطي الفرصة ل 4400 طلب بالنسبة للعمال الموسميين لتحويل تصريح الإقامة إلى غير موسمي، وكذلك 2000 طلب لمن له تصريح الإقامة خاص بالدراسة أو التدريب أو التدريب المهني إلى تصريح الإقامة خاص بالعمل. أن كل العمال الموسميين لديهم الحق في تحويل تصريح الإقامة من العمل الموسمي إلى غير الموسمي، بشرط أنهم يكونوا توفروا على الوثائق وكذلك الشروط اللي كينص عليها القانون. ونذكر منها على سبيل المثال: رخصة الإقامة تكون سارية المفعول، أي البرميسو يكون فاليدو، وأن الكونترا اللي جيتي بها أول مرة لإيطاليا من بلدك الأصلي ما تكونش فيها أقل من 3 أشهر. ولما تدخل إيطاليا لأول مرة ضروري أنك تشتغل مع الشركة اللي جابتك بهذا الكونترا ولو مدة قليلة، ومن بعد في حالة ما بقاش عندها الخدمة ممكن تحول لشركة أخرى دائما في إطار العمل الموسمي. وكذلك خاص تكون خدمتي مدة لا تقل عن 78 يوم، تقريبا 3 أشهر من يوم اللي دخلتي فيه لإيطاليا إلى حدود يوم تقديم الطلب لتحويل تصريح الإقامة من الموسمي إلى غير الموسمي. وكذلك في هذه المدة اللي خدمتي فيها ديال 78 يوم تكون مدفوع عليك ضرائب، يعني الشركة اللي خدمتي فيها تكون مخلصة لي كونتريبوتي إمبس. بالنسبة للطلب دائما صاحب الشركة هو اللي كيقوم بتقديمه عن طريق الموقع الإلكتروني التابع لوزارة الداخلية اللي مخصص لهذا الغرض، اللي كيختار الموديلو في بي. يجب ملء الطلب بطريقة صحيحة وكذلك الإدلاء بجميع المعلومات المطلوبة في استمارة الطلب. وكذلك خاص الطلب ديالك يكون داخل في العدد اللي محدد من طرف الوزارة، يعني تكون داخل في حصة 4400 طالب. وكما نعلم أن الطلبات تتم دراستها حسب التوقيت اللي درست فيه، واللي كيكونوا يدفعوا في المرة الأولى هما اللي تيكونوا أوفر حظ بطبيعة الحال إذا كانت كتوفر فيهم الشروط المطلوبة. بالنسبة للوثائق: العامل جواز سفر، كونتراتو دي سوجورنو ديال الكونترا اللي جيتي بها أول مرة في حالة ما دفعتي في عمالة أخرى، ريزيدينسا إلا كنتي كتوفر عليها، زائد ديونيتا لوجاتيفا أو لا أوسبيتاليتا، زائد ديونيتا لوجاتيفا زائد بطاقة هوية السيد اللي دار لك أوسبيتاليتا، زائد الكونترا ديال الشركة اللي انت خدام معاها دابا. وخاص كذلك تكون مدفوع عليك الضرائب في العمل الموسمي لمدة لا تقل عن 3 أشهر كما ذكرت في الأول. بالنسبة لصاحب الشركة ماركا دابولو، بطاقة الهوية ديالو في حالة ما كان أجنبي، برميسو دي سوجورنو زائد بطاقة هوية، وكذلك شهادة تسجيل الشركة في غرفة التجارة، يعني فيزورا كاميرالي، بارتيتا إيفا، ماتريكولا إمبس، ماتريكولا إينيل، موديل أونيكو، بيلانشو، زائد الدورك. كل هذه الوثائق اللي ذكرت تكون أصلية زائد نسخة منها لمكتب الهجرة. وبعد إرسال الطلب إلى مكتب الهجرة كيتم البحث في هذا الطلب واش كيتوفر على الشروط المطلوبة أو لا، وكذلك واش داخل في الكوطة اللي حددت وزارة الداخلية أو لا. في حالة قبول الطلب مكتب الهجرة ديال العمالة اللي دفعتي فيها كيرسل رسالة عن طريق البريد الإلكتروني المضمون اللي هو بيك، يعني بوستا إلكترونيكا سيرتيفيكاتا، اللي تيكون المحتوى ديالو كيوضح طريقة لإنهاء استخلاص الطلب، يعني كيفاش غادي يحدد الموعد باش تسنى الكونترا، وكذلك الإدلاء بالوثائق المطلوبة من صاحب الشركة والعامل. في حالة ما تعذر الحضور على الموعد اللي تعطى المرة الأولى كيتم تحديد موعد لمرة ثانية. وفي حالة ما تعذر الحضور على الموعد للمرة الثانية ما كانش أي جواب كيبرر هذا الغياب ديال عدم الحضور لإنهاء إجراءات الطلب، بعد مرور 60 يوما مكتب الهجرة كيلغي الطلب وكيوضعه في الأرشيف. الحالة الثانية وهي حالة ما كان الرفض ديال الطلب، مكتب الهجرة كيقوم بإرسال دائما رسالة عن طريق البريد الإلكتروني المضمون اللي هو بيك فيها سبب الرفض، وفي هذه الرسالة كيحدد مدة ديال 10 أيام لرد الجواب لمكتب الهجرة. بعد الرد على مكتب الهجرة إذا كان الرد إيجابي فسيعاد النظر في الطلب لإنهائه،
وإن كان الرد سلبي فسيكون الرفض للطلب. وفي حالة كان سبب الرفض غير مقنع بالنسبة لصاحب الشغل أو العامل يمكن رفع القضية للمحكمة لتقول كلمتها في هذا الموضوع. هذا كل ما يتعلق بتحويل تصريح الإقامة من العمل الموسمي إلى العمل الغير موسمي. بالنسبة لتحويل تصريح الإقامة الخاص للدراسة أو التدريب أو التدريب المهني إلى تصريح إقامة خاص بالعمل، كما نعلم أن هذا النوع من البرميسو كيسمح لصاحبه للعمل به 20 ساعة في الأسبوع، أي في حدود 1040 ساعة في السنة. والطلب كما ذكرت في الأول كيقدم صاحب الشركة دائما يختار الموديلو VA بالنسبة للابورو سوبورديناتو، والموديلو زيتا بالنسبة في حالة ما كان الشخص بغى يزاول العمل الحر بشرط يتوفر على جميع الوثائق المطلوبة. ودائما كما أشرت في الأول يجب ملء الطلب بطريقة صحيحة والإدلاء بجميع المعلومات المطلوبة، وكذلك ضروري من البريد الإلكتروني المضمون اللي هو بيك، لأنه هو طريقة التواصل المضمونة بين مكتب الهجرة وصاحب الطلب. أما بالنسبة لتصريح الإقامة الخاص للتدريب أو التدريب المهني، كل الوثائق اللي ذكرت في الأول زائد شهادة تثبت أنك أكملت فترة التدريب، وكذلك شهادة الدخل السنوي تكون أكثر من الحد الأدنى المنصوص عليه بقانون الإعفاء من مصاريف العلاج، وأن الطلب كيمر من جميع المراحل كما ذكرت في الأول من البداية إلى النهاية. هذا كل ما يتعلق بطريقة تحويل تصريح الإقامة. كل من لديه أي سؤال أو أي استفسار يمكن تركه في تعليق وسأجيبه إن شاء الله، والسلام عليكم.